السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غوسيت جديده. الوغ توجور مع الوصفات الخفيفه والبنينه. اليوم راني حنبارطاجي معكم ان شاء الله هاد لو غراتان تاع الشوفلور. يجي ما شاء الله، يجي خفيف وبزاف بنين. فوالا ننصحكم باش تجربوه، على بالي بلي راه رايح ينال اعجابكم. هكذا بلا ما نطول عليكم نروحو نكتشفوا كيف لي زانغريديون اي لا بريباراسيون تاع هاد لو غراتان. نبداو بلي زانغريديون. نحتاجو هنايا راس تاع الشوفلور، انا استعملت اليوم راس صغير برك. نقيتو عقمتو كامل بالماء والخل وقسمتو بهاد لا فاصون اللي راكم تشوفوا فيها. فوالا هادوك الوريدات الصغار، هادوك لي بتيت فلور كامل قسمتهم بهاد الشكل. نحتاجو هنايا تاني كميه تاع البطاطا، قطعتها هاد دي كوب صغار. بالنسبه لا كونتيتي تاع الشوفلور والبطاطا سولون فوتر شوا، على حساب الرغبه ديالكم وسولون تانيك لي ممبر دو فامي. نحتاجو هنايا تانيك حبيبه بصل قطعتها بشكل رقيق. نسحقو تانيك كميه تاع لا فيوند هاشي، زوج حبيبات ولاد الدجاج، وعندي هنايا كميه قليله تاع المعدنوس قسمته رقيق. وبالنسبه لي زيبيس نحتاجو شويه ملح، شويه فلفل كحل، وشويه توم بودر. اللي ما عندوش توم بودر يقدر يستعمل حبيبات تاع الثوم ولا سنينات تاع الثوم. الوغ هنايا راني بديت في لا بريباراسيون تاع لو غراتان ديالي. هنايا كيما راكم تشوفوا راني نفور في الشوفلور، ندير عليه هنايا وريقه تاع الرند، وهنايا عندي قيمه 2 مغارف هكا، كميه قليله برك تاع لو فينيغر بلون تاع الخل الابيض نديرو عليه. فوالا لو رول تاع لو فينيغر بلون تاع الخل الابيض وهذيك الوريقه تاع الرند سي بيان تنحي لنا هذيك الريحه تاع الشوفلور. فوالا ما يقعدش يريح في الدار، ما تقعدش الريحه تاعو قاصحه. اون ميم طون رايح ينقص لي غاز بوكو بلوس للناس اللي عندهم مساكن لا مالادي تاع لو كولون. وكيما على بالنا بلي الشوفلور ينفخ، دونك لو فينيغر بلون الخل الابيض وهذيك الوريقه تاع الرند راهم رايحين ينقصوا لكم من نسبه تاع لي غاز. فوالا نغطيه ونخليه يفور في غردو. كاين بزاف اللي يحبوا يغلوه، انا جو بريفير نفورو سي ميو. وهنايا كيما راكم تشوفوا معايا راني نقلي في هذيك لا كونتيتي ديالي تاع البطاطا. لو طون لي شوفلور ديالي راهو يفور وهذيك البطاطا راهي تتقلى. هنايا راني رايحه نوجد معكم لا فارس تاع لو غراتان تاعنا. هكذايا في مقله درت كميه قليله تاع الزيت نخليه يسخن. الوغ بعد ما سخن لي شويه هذاك الزيت نضيف عليه هنايا هذيك الحبيبه تاع البصل. فوالا نخلوه يتقلى بيان حتى يتكرمل شويه ويعطينا هذاك لو بونغو، ونستناوه تانيك حتى يدبل شويه. فوالا نقلوه بيان نخلوه يدبل. بعد ما دبل لي شويه هذاك البصل هنايا رايحه نزيد عليه هذيك لا كونتيتي تاع لا فيوند هاشي. توجور نقلي لا فيوند ديالي مع البصل هكذا. هنايا اللي ما عندهاش لا فيوند هاشي تقدر تغومبلاسيه بشويه بولي هاشي، فوالا شويه دجاج ملحي. سينون تقدروا ما ديروا ني لحم ني دجاج. انا ديفونسيه بلا فيوند هاشي، ديفونسيه بالبولي نديرو هكا. ودي فوا كي ما يكونوش عندي ما يكونوش متوفرين نديرو وحدو صف دوزنوهم مليح باش يجيكم بنين. فوالا سي با اوبليجي نديرو لا فيوند ولا لو بولي باش نتحصلوا على ان بون غراتان. يسوفي برك تعرفوا كيفاش دوزنوه. فوالا نحلو بيان هذيك لا كونتيتي تاعنا تاع لا فيوند. هنايا بعد ما تقلات لي هذيك لا فيوند هاشي مع البصل ناسيزوني لا فارس تاعي، ندير لها شويه ملح شويه فلفل كحل وشويه توم بودر. كيما قلت لكم اللي ما عندهاش توم بودر تقدر تعوضها بسنينات تاع الثوم. فوالا سي لا ميم شوز. ونخلو هاد لا فارس ديالنا تدبل كومبليتمون وطيب. هنايا كيما راكم تشوفوا كي قريب طيب لي لا فارس ديالي تاع لا فيوند هاشي مع البصل، راني رايحه نضيف عليها هذاك الشوفلور اللي كنت فورته. فوالا نضيف هذيك لا كونتيتي كامل ونخلط بيان هذاك الشوفلور مع لا فارس تاع لا فيوند هاشي باش هذاك الشوفلور ما يجينيش صامت. ديجا انايا راني فورته بشويه ملح، بصح كي تخلطوا هدايا مع هاد لا فارس راه رايح تزيد تدخلوا البنه. فوالا يدخلوا كامل لو غو تاع البصل مع لو غو تاع لا فيوند هاشي ومع لي زيبيس. خلطوه بيان باش يشرب البنه. والشوفلور ديالكم فوروه بيان، فوروه حتى يطيب كومبليتمون، لازم يولي طايب. هكذا نخلطوه بيان ونخلوه يشرب البنه تاع هاد لا فارس. الوغ هنايا كلش راهو واجد. هذيك البطاطا ديالي بعد ما تقلات قطرتها بيان في لو بابي ابسوربون، شربتها كامل من هذاك الزيت ديالها. ولا فارس كيف راهي واجده.
فوالا هنايا نضيف هذيك لافارس على البطاطا. فوالا نحطوها كامل. هاد لو كراطان حيجيكم بزاف بنين. دي فوا تحيروا شوفلوغ واش نديرو به، دي فوا نحيرو. فوالا الوغ نقول لكم جربوا هاد لو كراطان، على بالي بلي راه رايح يعجبكم. هنايا نكمل لي زانغريديون الاخرين. ندير هادوك زوج حبيبات ولاد الدجاج. ولاد الدجاج راه يحلي مسكنا شويه، يخلي لو كراطان تاعنا يجي متماسك، باسكو كيما شفتوا لا فيوند داشي تجي مفتته، ومام لو شوفلوغ هادوك الوريدات يجوا مفتتين. الوغ لي زو راه رايح يحكم لنا لو كراطان تاعنا. هنايا ندير كميه قليله تاع المعدنوس. هدايا ونخلطو كامل هاد لي زانغريديون كيف باش ينسجموا لنا. كنت خدمت معكم ديجا اون روسيت بالشوفلوغ، درت معكم عديجات اكومبانيتهم مع اون صوص طوماط، يجوا ما شاء الله بزاف بنان. اللي راهي انتريسي نخلي لكم في لابار دانفو، نخلي لكم لو ليان تاع لا ريسيت. فوالا شوفلوغ راهو وقتو مليح الواحد ينوع في لي ريسيت به. هايدا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا لو غراتان تاعي راه واجد، راني حنخليه دو كوتي نحطو ابار ونروحو نوجدو كيف لا صوص بيشاميل تاع لو غراتان. هنايا راني رايحه نبدا نخدم معاكم لا صوص بيشاميل. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا في كاسرونه ثقيله درت مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الزبده. نحب توجور نخدم لا صوص بيشاميل ديالي في كاسرونه ثقيله. فوالا نخليها تذوب. بعد ما دابت لي هنايا الزبده زدت عليها زوج مغارف كبار تاع ماكله تاع لا فارين، ونخليها تتحمص بيان باش طيب لنا هذيك الفارينه. فوالا وهنايا راني رايحه نزيد عليها نص لتر تاع الحليب. غاديو نفرغو غير شويه نحركو بيان، ومن بعد هذيك نزيدو لا كونتيتي الاخرى. هنايا جبت ان فوي. فوالا نحب نخدم بلو فوي سي ميو. نضيف هنايا ديك لا كونتيتي تاع الحليب اللي بقات لي، ونقعدو نحركو فيها حتى تبدا تختار معنا. خدمت معكم ديجا بزاف لا صوص بيشاميل ولا لا كريم بيشاميل، خدمتها بزاف معكم في لي غراتان. لا بريباراسيون تاعها بزاف سهله، ما فيهاش بزاف لي زانغريديون وتمتم توجدوها. انا نقعدو نحركو باش ما يجوناش لي غرومو. هكذا كي تبدا تختار نطفي عليها الفرن. كل واحد كيفاش يحب لا تيكستور تاعها، كان يحبها خفيفه وكان يحبها ثقيله. هنايا لا صوص بيشاميل ديالي راهي واجده سي بون، نطفي عليها الفرن. وهنايا راني رايحه ندير لها لا سيزونمون، شويه برك ملح ما نكتروش، كميه قليله برك، ونزيدو لها رشه تاع الفلفل الكحل باش ما تجيناش سانطه. وهنايا اللي يحب يزيد لها فروماج بلون يقدر يزيد لها، انا ماشي راح نزيد لها. فوالا لا صوص بيشاميل ديالنا راهي واجده. هنايا راني رايحه نبدا لو مونتاج تاع لو غراتان. في المول اللي يروح للفرن نفرغ شويه صوص بيشاميل هكذا، نفرغوه في لو فون تاع لو غراتان باش ما يجيناش ناشف. نمشو بيان لا كريم ديالنا كامل في المول. فوالا نستفوها مليح. وهنايا نبدا نحط كامل هاد لافارس تاع الكراتان ديالي في المول، نفرشوها كامل. فوالا نستوو كامل هاد لافارس مليح في المول. فوالا استووها بيان. هاد الكراتان حيجيكم بزاف بنين، ننصحكم باش تجربوه. ميم تانيك خفيف، تقدروا ميم ديروه للعشاء، باسكو على بالنا بلي شوفلوغ كيما قلت لكم كاين الناس اللي ما يحملوهش ينفخهم. نقول لكم جربوه ميم بور لو ديني العشاء، راح يجيكم بزاف بنين او ميم طون ماش رايح يضركم، خفيف وهايل. فوالا ستوه بيان. وحنايا اون ديرني كيما راكم تشوفوا راني نزيد كامل في هذيك لاصوص بيشاميل اللي بقات لي، نزيدوها كامل على هذا الكراتان. فوالا فوالا كيما راكم تشوفوا معايا وستويت كامل هذيك لاصوص بيشاميل على الكراتان ديالي. وهنايا اون ديرني ندير شويه فروماج غابي من الفوق. فوالا هادشي سي فاكولتاتيف، حاجه اختياريه، اللي ما عندوش معليش il peut s'en passer، معليش ما يديرش.
الفور ديالي راني مشعلاتو الافونس كيما شفتو كلش راهو طايب. جوست هذيك لا كريم بيشاميل ولا لا صوص بيشاميل تتحمر وتولي بيان دوغي، وهذا الفرomاج يدوبلي. ندخلوه في الفور ونشوفوه ان شاء الله بعد ما يوجد. هاوليك لو غراتان ديالنا بعد ما وجد، هذا ملي خرجتو من الفور على كيما راكم تشوفوا فيه خدا تحميره شابه، اون بيل كولور دوغي، ميم الريحه ديالو ما شاء الله تشهي. ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. نقسم معكم هنايا ان مورسو نشوفوا هاد لو غراتان تاعنا كيفاش جانا من الداخل. فريمون انا نقسم وهذيك لاصوص بيشاميل كامل راهي من الداخل ما نشفتش، يجي هايل. الوغ شوفوا كيفاش جانا من الداخل. فوالا بسم الله، شوفوا كيفاش يجي مشرب بيان. هذاك الشوفلور يشرب كامل هذيك لا كريم بيشاميل ولا لاصوص بيشاميل مع البطاطا وهذيك لا فيونداشي. فريمون يجي هايل وما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتشاركوني تطبيقاتكم. وهنايا نكون وصلنا لافين تاع لا فيديو ديالنا. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد لو غراتان وتخلوا لي رايكم في لي كومونتير. الا عجبتكم لا ريسيت تاع اليوم ما تنساوش ان جيم وما تنساوش هذوك لي كومونتير تاعكم الحلوين توجور نقراهم. بارك الله فيكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.